عبالك des fois نشوف دراري هكذا ولا ما نقول واش درت، قلت بالك سبحان الله وقيلا غلط كي جبتهم. البلاد هذه هي الشعب تاعها مربي، ماشي كيما هما. L'intégration t'intègres والله غير تعيش ما شاء الله. C'est bien sûr تجيك صعيبة اخويا العزيز، parce que لما في البلاد ما خدامش انت تنوض على 12، بصح est-ce que ولا كنت في البلاد تنوض على 6 تاع الصباح خويا وتصلي الفجر ديالك وتخرج وتكل على ربي وما تخدم تجيك سهله. تجيك والله غير facilement، même côté تاع الخدمة وقفوا معايا وقفه. راني نقول لك والله يا خويا العزيز، بالك وكان نهضرها كيما نقول لك هكذا ناس ما تهمش، تقول لك oh la famille صابهم، انا يا صبتهم. والبيت هو البيت هو الصح، le but ايوا الهدف واش جيت دير هنايا، ولا جيت تصور برك، ولا جيت تخدم، ولا جيت ما على باليش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا العزاز يا اللواز، مرحبا بكم في قناة العزيز دي زاد. اليوم فيديو جديد مع تاعنا، comme d'habitude رانا toujours sur Paris. تحياتنا الناس باريس كاع اللي يشوفونا يعرفونا، وربي يفتح على كل واحد اللي راهو جديد في القناه. ما تنساش دير j'aime، abonner، وتبارطاجي لصحابك l'histoire، وتبارطاجي لصحابك الفيديو اللي تاعهم الفائده، ونجيبوا غير الجديد باذن الله. اليوم فيديو مع خونا جزائري تشوفوها ان شاء الله juste مور l'intro. العزيز السلام عليكم. السلام ورحمة الله، واش راك؟ خويا لاباس؟ والله غير bien خويا العزيز. كي سماك الله؟ محمد خويا، يبارك فيك. منينك انت اخو من البلاد؟ انا بن عكنون Cité Marquis خو. الله يبارك. بارك فيك. قول كلمة ل Cité Marquis. Cité Marquis العزاز يا خويا، احنا حومتنا، احنا تربينا كاع كيف كيف، احنا فاميليا كبيرة يا خو Cité Marquis. نعرف معروفة Cité Marquis. Bien sûr دار كبيرة يا خويا، تسمى الاخراني فينا احنا كيما يقولوا جديد جديد، عنده واحد 30 سنة ولا نقولوا هكذا. اسمها مشغول فاميليا. ايوا فاميليا. الكلمة راهم يشوفوا كاع الناس Cité Marquis. ناس Cité Marquis يا خويا، ان شاء الله شوف لي مازال ان شاء الله مرحبا به يا خويا، يجي l'Europe ان شاء الله يسي زهرو خويا ويسي مكتوبو، parce que هنايا l'Europe مكتوب كان يقدر يجي باذن الله. وعلى بالي بلي كاين ناس corrects في Cité Marquis وناس ولاد فاميليا يقدروا يجيو لهنا ان شاء الله ويخدموا ويديروا ان شاء الله كيما نشوفوا فيهم باذن الله. باذن الله ربي يفتح عليهم كاع ان شاء الله، surtout les jeunes، parce que Cité Marquis فيها les jeunes وفيها les jeunes ولاد فاميليا وفيها des gens ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك والله. تحياتنا الناس Cité Marquis. خويا اش عندك غربه؟ ما عندي 5 شهور pas plus. ما عندكش بزاف. ماشي بزاف، جديد. راك جديد. راني جديد انا. نعتبروا من راك من الجد. راني جديد كاع سيلوفان. كيفاش قابلاتك الغربة؟ الغربة شوف انت كيفاش جيت déjà باش نبداو؟ شوف انا يا والله غير décidé كيما يقولوا، والله ما هضرت لحتى واحد، و bon نقول ثاني سمحوا لي اللي ما هضرت لهمش واللي ما قلت لهمش. باينة قضوا حوائجكم في سترة والكتب. ايوا bon انا والله غير درت فيزا لولادي المرا. ما جيت مع ولادك خو؟ ولادي هاك deux enfants.